بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بإحسان إلى يوم الدين. النهاردة إن شاء الله إحنا هنتكلم عن الأكني تريتمنت. ده كان عنوان المحاضرة اللي أنا ألقيتها الأسبوع اللي فات يعني في مكان ما كده. وكان العنوان A crafty playmaker exists. احنا عندنا لعيب ماهر جدا في علاج الاكني الا وهو الايزوتريتينوين. الايزوتريتينوين من الحاجات المهمه جدا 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 من هنا لتاني يوم، مش بس في علاج الاكني فالجاريس، لا ده كمان في حاجات تانية كتير جدا. بس المشكله في الايزوتريتينوين انه له تريكات، له تريكس وله حاجات، واحيانا بتبقى كلاكيع، واحيانا الناس تقول لك لا يا دكتور ده حصل مشكله منه، طب نتصرف ازاي، طب نعمل ايه، طب البيشنت ليفر انزيمز عليت، طب انا جيت لقيت الترايجليسرايدز علي، طب هاو تو ديل. فموضوع مهم جدا. فعلشان كده يعني واتس نيوز توداي هنقول الصوره واضحه. الاول صوره يا ريت يعني الباوربوينت واضح، لان هنا بيطلع لي مسج. فالباوربوينت واضح يا جماعه؟ تمام. طيب طبعا يعني الناس متعوده ان احنا بنبتدي احيانا الساعه 10، ف ماشي انا همشي ببطء كده في البدايه ومش هدوس في المحاضره. بصوا كده على الانترودكشن دي، ان الكيميكال ستراكشر بتاع الايزوتريتينوين هو 13 سيس ريتينويك اسيد، وهو ريليتد للريتينويك اسيد عموما والفيتامين اي. اظن دي معلومه يعني قد تبدو انه مقدمه زي ما انا كاتب او انترودكشن، لكن في الحقيقه انا سالت سؤال الناس اللي كنت بحاضرهم وكان سؤال مهم جدا: هل الايزوتريتينوين كعقار هو does exist in nature ولا هو fully synthetic molecule؟ وانا هستنى الاجابه من حضرتك. هل هو does exist in nature، يعني هل ده موجود في الطبيعه، هذا المولكيول بالتركيب ده اللي هو 13 سيس ريتينويك اسيد، ولا لا هو ده سينثيتك فورم او سينثيتك انالوج؟ فانا محتاج اجابتكم على الشات. انالوج دكتوره لوما بتقول انالوج، في حد بيقول ناتشرال، في حد بيقول كيميكال. طيب سيمي ناتشرال، امل سمير يعني بتحاول تمسك العصايه من النص يا امل. لا بصي، هو في حاجات يا امل مش هينفع نمسك فيها العصايه من النص، ما هو يا ناتشرال يا سينثيتك. فيعني العصايه من النص هذا الاقتراح لا. الناس عماله تقول سينثيتك سينثيتك، وفي الدكتوره جانا بتقول ميبي ناتشرال. طب ما هو ريليتد لفيتامين اي، وفيتامين اي does exist in nature، لكن انا بسال على التركيب الكيميائي 13 سيس. في ناس يعني الكيمياء البسيطه، ان احنا عندنا حاجه اللي هو الاستيريو كيمستري، اللي هي كيمياء ثلاثيه الابعاد، اللي هو شبه الشكل ده كده. يعني هل التشينز السايد تشينز كلها في اتجاه واحد فتبقى ساس، ولا مختلفه تبقى ترانس؟ وعلشان كده في عندنا حاجه اسمها الاول ترانس ريتينويك اسيد وهكذا. دي مسميات علشان الاستيريو كيمستري. خد هذه الحقيقه، it has natural existence أو coexistence. هذا المولكيول بهذا التركيب 13 سيس ريتينويك أسيد هو مش سينثيتك ومش أنالوج لحاجة، ده هو موجود جوه جسمك. تخيل. على فكرة المعلومة دي أحيانا تبدو صادمة لناس كتير، يقول لك إزاي ده اللي موجود جوه الجسم ده الريتينول؟ لا، الريتينول بيتحول لحاجه اسمها interchangeable forms، لبعض الاشكال المتحوره جوه جسمك، ان هو يتحول لهذا الشكل ويرجع تاني للريتينول. علشان كده لو تفتكروا في الكيمياء ان احنا الحاجه عندنا تبقى زي اللي هو الكحول اللي هو ريتينول،
الريتينول الكحول يتحول لريتينال الدهايد، والريتينال الدهايد يرجع للريتينول، ده اسمها انتر تشينجبل فورمز. وبعدين الريتينال الدهايد اللي هو الالدهايد يتحول ل اسيد، حمض، اللي هو الريتينويك اسيد. فده لما وانس اتحول لريتينويك اسيد، فالاسيد مش هيرجع تاني ريتينال الدهايد. يعني هي شويه كيمياء، لكن في الحقيقه هو does exist in nature. والصوره دي هتبين لك، الصوره دي على فكره من بولونيا، تكست بوك يعني، مش من بيبر ولا حاجه، بتبين لك الانتيك من الريتينايل استرز او البيتا كاروتين في الدايت، في الجزر والخيار والحاجات دي، والتحول بعد كده عن طريق طبعا الكايلو مايكرونز واللايبوبروتينز والحاجات دي بتطلع فيه على الليفر على طول، يتخزن على هيئه ريتينول جوه الليفر. ولما يطلع من الليفر ما بيطلعش ريتينول بس، بيطلع ريتينول محمل على بروتين اللي هو ريتينول بايندينج بروتين، وبعدين يوصل عند الخليه، هنفترض ان دي الخليه، ويدخل الريتينول ده يتحول لريتينال الدهايد زي ما قلت لحضرتك، وبعدين يتحول الاسيد لفورمه الاسيد اللي هي الاول ترانس ريتينويك اسيدز، والفورمه دي احيانا تبقى انترتشينجبل، ونلاقي السيرتين سيس ار اي الريتينويك اسيد اللي هو ده، اللي هو الايزوتريتينوين موجود. اذا هي معلومه تبدو جديده عند بعض الناس، وبهذه التركيبه هو يبقى ناتشرال موجود جوه جسم. عشان كده يوم ما نحب نلاعب حد في الاسئله، ويعني في بعض اساتذتنا علمونا كده التركات، يجي يقول لك ايه، طيب الريتينويدز في العموم في منها حاجات اوف اكزيستنس، وفي منها حاجات فولي سينثيتك، انها مصنعه او معلقه. مثال لده، مثال لده، هتقول لي يا فندم والله الريتينويك اسيد ده اوف ناتشرال اكزيستنس، وعند الريتينوين موجود جوه جسمنا بس طبعا بكميات صغيره وانترتشينجبل. وعارفين ايه كمان؟ والاليتريتينوين كمان موجود. كل ده اوف ناتشرال اكزيستنس، اللي هي زي الاسيتريت والبيكساروتين الادابالين والتازاروتين والثيرد جنريشنز ريتينويدز، السكند والثيرد جنريشنز يبقى فولي سينثيتيك. الايزوتريتينوين بيعتبر من الفيرست جنريشن اوف ريتينويدز. لما ترجع للجدول كده بتاع تقسيمه الريتينويدز، احنا عندنا فيرست جنريشن وسكند وثيرد. الفيرست اللي هو الريتينويك اسيد والايزوتريتينوين والاليتريتينوين، اللي هم تقريبا ناتشرال اكزيستنس ان بودي، والتركيب بتاعهم معروف من زمان وموجود جوه جسمك. لما بقى يبقى فيه الاروماتيك ديريفاتيفز اللي هو الاسيتريتين، ده السكند جنريشن، والثيرد جنريشن اللي هو الادابالين، على ما اذكر الادابالين والتازاروتين والبيكساروتين. بس فدي حاجه كده كبدايه. لحد كده مفهوم ولا انا الدنيا صعبت شويه؟ دي حاجه علشان بس كمقدمه. يبقى اذا احنا هذه مقدمه عن العقار بتاعنا النهارده اللي هو الريتينويك اسيد. بذمتك هذا الطفل، والحاله دي انا عرضتها قبل كده وضربت بيها المثل في اهميه الانترا ليجنال ثيرابي، ان احنا الطفل ده انا حقنته ستيرويدز، بس بغض النظر عن الحقن الطفل ده هيتعالج ازاي من غير ايزوتريتينوين؟ هل هو مش طفل، الولد ده كان 13 سنه، انا قصدي يعني جاي لك بالشكل ده، شايفين الكوميدونز عامله ازاي؟ اب تو سيستيك اكني محترمه بالشكل ده. الولد ده تتوقع انه يتعالج باي حاجه ثانيه غير الايزوتريتينوين؟ صعب قوي. فده الطفل قبل وبعد علاجه المبسط بالانتراليجنال ستيرويد، بعد ما عملنا ايفاكيويشن طبعا الحاجات دي، ولازم الطفل ده ياخد سيستميك ايزوتريتينوين. يبقى التدليل هنا، الصوره هنا وقوه مدلولها على اهميه هذا البلاي ميكر المهم. ابو تريكه، معشوق الجماهير ابو تريكه ده، وهو كان محبوب لانه كان he was a very good playmaker، مش مجرد هداف، يعني هداف وصانع العاب ويلعب دفاع، واخر واحد تلاقيه في الملعب واول واحد تلاقيه في الملعب.
فهو الايزوتريتينوين بالنسبه لي فانا بعمل المحاضره كده افتكرت هذا اللاعب الفائق ابو تريكه. طيب زي ما اتكلمنا على التركيب الكيميائي الكيميكال ستراكشر وقلنا ان هو does exist in nature والكلام الجميل ده، كمان بنتكلم على الهيستوري. الايزوتريتينوين بداوا يشتغلوا عليه، وروش تحديدا شركه روش ومختبرات روش بداوا يشتغلوا عليه من الستينات، وبعدين كانوا بيستخدموه في علاج السكين كانسر، بس لقوا مشكله كبيره حته التراتوجينيسيتي له ده، فبطلوا وقفوا كل ابحاثه ووقفوا خطط تسويقه وانتاجه كعقار، علشان في نفس التوقيت ده كان حصل مشكله الساليدومايد. والساليدومايد ده كنا عملنا عنه محاضره زمان انه باك انتو اكشن. احنا دلوقتي بدانا نبحث عن الساليدومايد في الجلديه ونحب نستخدمه في امراض كتيره جدا، الانتراكتابل لوبس والبهس ديسيز وامراض كتيره جدا، اوف نيوتروفيليك درماتوزيس كمان وحاجات كده بنستخدم فيها الساليدومايد. لكن في الايرا دي وقفت كل الابحاث. سنه 75 بداوا يكتشفوا اهميته ونجاحه في علاج السيستيك اكني زي الطفل اللي انا لسه عارض صورته. وبعدين سنه 82 خلاص اخذ الاف دي ابروفل في علاج السيفير اكني. وبعدين البيتنسي براءه الاختراع بتاعت روش خلصت بعدها ب 20 سنه. فبدا سنه 2002 المولكيولز تطلع من الايزوتريتينول الجينيركس، يعني تطلع بقى من الشركات وبيبتدوا يصنعوا الايزوتريتينوين، وبدا حتى وصولا لعام 2021. وبناء عليه السكيدول ده احنا هنتكلم عن كل الاسئله، يعني الدكتوره احلام بتسال جرعته في الاطفال هنتكلم، بس في المجمل وفي العموم احنا بندي الايزوتريتينون بهذا الشكل. طبعا ان اكني بين قوسين ان اكني، يعني لان هو ده الميجور يوز له. احنا بنبتدي بدوز 0.5 مللي جرام بر كي جي بر داي لمده شهر، ثم ترفع بعد كده ل 1 مللي جرام بر كي جي بر داي. طب ليه الحته دي؟ طب ليه انا ما اخدش 1 مللي جرام بر كي جي بر داي على طول؟ علشان اول حاجه التوليرابيلتي يا اخي، مش كل العيانين بيبقوا tolerable to that dose، ومش لازم ان انا امشي العيان على جرعه 1 مللي جرام لكل كيلو جرام. في عيان ما يستحملش الجرعه دي ويحصل له سيفير كيلايتس وريتينويد درماتيتس واكزيما لايك ليجنز ومالتيبل بوينتس وحاجات جلده مش هيستحمله. فبنبتدي بنص، ولو ده بقى توليرابل بنرفع ل 1 مللي جرام. دي نمره واحد. نمره اتنين بنقلل الانسيدنس بتاع الاكيوت فلير اللي ممكن تحصل مع الايزوتريتينول، والسندروم دي بتحصل في بدايه اخدان المريض الايزوتريتينول، ممكن يحصل اكني فلير. في العموم بنوصل لكيوميليتيف دوز بنحسبها على الاله الحاسبه كده، بضرب وزن العيان في 120 مللي جرام، ده الكيوميليتيف دوز، وبقسمهم على الجرعه اليوميه اللي بياخدها المريض، وبالتالي بيساوي عدد ايام العلاج. تطلع بقى 180 يوم، 200 يوم، 210، 220 زي ما تطلع، يعني 6 شهور، 7، 6 على حسب وزن المريض وعلى حسب جرعته اليوميه طبعا. انا كاتب باللون الاحمر الانترميتنت دوزنج، ده مش حلو ونوت ريكومندد، وبلاش رجاء ان احنا ندي الانترميتنت دوز قد الايزو او النتلوك او الادويه دي لحد ما العيان يتحسن وبعدين اوقف وبعدين يرجع ياخدها تاني. وساعات في بعض العيانين بياخدوا ده من تلقاء انفسهم في الحقيقه. وكمان الفيري لونج بروتوكولز، يعني انا من كام يوم شفت بوست على الفيسبوك، معرفش حضراتكم شفتوه معايا ولا لا، على احد الجروبات الطبيه، ان طبيبه بتسال ان انا شفت مريض جاي من ورا دكتور تاني وممشيها على الايزوتريتينوين بالدوز ستاندرد 40 مللي جرام او 60 مللي جرام بير داي لفترات طويله، بقى لها 3 سنين او 4 سنين بتاخدها كونتينوسلي، ومحذراها انه لو وقفتيه ما اعرفش هيحصل لك ايه. طبعا الكلام ده كان خطا كبير، واحنا علقنا قلنا لا لازم يقف ويقف ابرابتلي، مفيش داعي للفيري لونج بروتوكولز. انا بدي كيوميليتيف دوز لحد ما يحصل فول كلينيكال ريميشن،
مع اختلاف الكيوموليتيف دوز بتاعتي. يعني لو حصل لي فول كلينيكال ريميشن على الكيوموليتيف بتاعت ال 120 مللي جرام خلاص انا بقف. طيب لو انا جيت خلصت حسبت حسبتي على 120 مللي جرام بالكي جي وستيل حاسس ان في اكتيفيتي، هابجريد المريض ل 130 او 140 او حتى 150 مللي جرام بالكي جي. بس وانس وصلت لفول كلينيكال ريميشن وفي نفس الوقت وصلت لنهايه الكيوموليتيف دوز I have to stop. و I have to stop abruptly. ما فيش حاجه اسمها gradual withdrawal للايزوتريتينوين الا ان سبيشال كيسز، والا ان يعني سبيشال اكسبرتيز. يعني بقى في بعض الاستشاريين او ماشي يقول لك معلش انا هقلل الجرعه شويه لمده شهر، وده مكتوب في بيبرز. يعني في بيبرز كاتبه كده ان انا هحسب الكيوموليتيف دوز مثلا على 6 شهور فور اكزامبل يعني، وبعدين اعمل بلس 1 بلس 1 او بلس 2 او بلس 1.5، يعني هو شهر او شهرين او شهر ونص هديله هاف دوز. يعني بعد ما كان بياخد 40 مللي جرام هديله 20 مللي جرام. دي نمره واحد. نمره اثنين الانترميتنت يوم بعد يوم. انا عمال اقرا على الشات حاجات عجيبه، وناس بتكتب انه 10 ايام ثم تاخذ 20 راحه و6 شهور. الكلام ده خطا خطا. اولا انت عندك نص عيانينك او ثلاث ارباعهم بنات، والبنت دي رغم انك مأكد عليها ومنبهها ان التراتوجينيك ممكن تستيل تاخد الدواء ده وهي ناسيه من كتر الفيري لونج بيريودز اللي ماشي عليه، ويبقى فيه تراتوجينيستي افكت. نمره اثنين الانتر اكشنز مع ادويه ثانيه كتير، وبعدين العيان ما هو مش واقف على قد الجلديه، ما بيروح تخصصات ثانيه. فبالتالي النصيحه العامه تحسب الكيوموليتيف دوز as short as you can. يعني الكيوموليتيف دوز ان قدرت تديها على 6 شهور اديها، لكن بلاش والنبي على سنه. يعني ممكن واحد يقول لك طب ما انا هديله 20 مللي جرام بير داي وبدل ما ياخد 6 شهور ياخد سنه. دي مش محبذه، وان كانت مش خطا، لكن الخطا كله ان انا اعدي الكيوموليتيف دوز بمراحل وانا مكمل مع العيان. التريتمنت بروتوكولز ده الجدول موجود في الامريكان اكاديمي. انا مش هوجع دماغ حضراتكم، بس لازم تعرفوا انه مش على قد السيفير اكني، لا ده احنا بنديه دلوقتي في المودريت اكني. نيجي لنقط بقى سريعه هنا، تريكات مهمه عن هذا العقار. مش عايز المحاضره دي تبقى محاضره يعني زي اللي في كتاب. يعني انا مهم نفهم الايزوتريتينوين كعقار لابد ان يؤخذ مع الهيفي ميل، مع الوجبات الدسمه. يعني المريض ياكل اكله كويسه او دسمه وياخد بعدها الدواء، لان السوليوبيليتي بتاعته او الاورال بايو افيلابيليتي بتتحسن بوجود الفات انتيك، وبناء عليه يبقى هو العيان يفطر مثلا كويس وياخد الحبايه، ويتعشى كويس وياخد الكبسول. طيب لو نسي العيان، وساعات العيان يقول انا نسيت، اقول له تاخد الكبسولتين بعد الغداء او الكبسولتين بعد العشاء، يبقى نقدر ان احنا ناخد الدوز كامله مره واحده بعد الفاتي ميل. بدأ يظهر حاجه اسمها الليدوز فورمولا، والليدوز فورمولا دي بتتميز ان هي ما بتعتمدش على الفاتي انجيشن، الفاتي ميل انجيشن. يعني ممكن تتاخد امتي ستومك. والميزه في تطوير الليدوز ان العيان مش شرط ان هو ياكل كتير وياكل حاجات فاتي، لان انت اصلا بتمنعه من الحاجات دي. الليدوز فورمولا ظهرت في امريكا وفي ادويه هناك مش موجوده في مصر. كفاءتها بين التراديشنال ايزوتريتينوين والليدوز ذا سيم. الكيلايتس، طب ما انا عارف ان الايزو بيعمل كيلايتس، ايه السيجنيفيكانس ان انا اجيبها لك كباوربوينت ونتكلم عنها؟ خلي بالك الكيلايتس هنا هتبقى مؤشر الى حد ما عن الابيديرمال بارير فانكشن. بمعنى العيان لو حصل له سيفير كيلايتس يبقى العيان ده يا اما واخد جرعه ايزوتريتينوين عاليه او مش مناسبه جسمه، او ان العيان الابيديرمال بارير بتاعته اندينجرد في الحاله دي. طب ويعني ايه؟ هل هوقف له الايزو؟ لا ما توقفش،
ممكن تقلل الجرعه شويه او حتى ما تقللش، ممكن تكمل. انا اسف يا جماعه، الصوت كان قطع والنت عملها معايا. فالوقت الصوت واضح؟ الصوت واضح يا شباب؟ وهل العرض التقديمي شغال ولا مش شغال؟ فاحنا ممكن كده. يا جماعه الصوت واضح؟ معلش ان انا خرجت ودخلت على الزوم مره ثانيه، فعذرا. فاذا الكلايتس هنا هيبقى دورها ان هي مؤشر الابيديرمال بارير بتاع العيان انتكت ولا لا. طب وده يفيدني في ايه؟ ارجوك لو الكلايتس دي قويه ما تعملش اي انترفنشن مع المريض. مش هتعمل له بيلينج، مش هتعمل له فراكشنال ليزر، مش هتعمل له ليزر هير ريموفر. طيب لو الكلايتس اكسبتد ومش عنيفه قوي، والعيان ما عندوش ريتينويد ديرموباثي او درماتيتس، وجلده سليم، ما فيش اكزيما لايك ليجن، وما فيش مالتيبل بويلز، تعرف ان الابيديرمال بارير از انتكت and you have the ability to do intervention. تقدر تعمل معاه intervention سواء كيميكال بيلينج سوبرفيشال طبعا بالقوسين، او ديرمابين او ليزر هير ريموفر. معايا؟ فده مهم. فالكلايتس هنا تدي لك نقطه مهمه. البويلز كمان، فهو يبقى البويلز لو، ودي بنشوفها، العيان ياخد ايزوتريتينوين من هنا ويجي في الفولو اب يقول لك ده انا بدا يطلع لي دمامل، يبقى عارف ان جرعه الايزو هنا بالنسبه له تعتبر عاليه شويه على جسم، او ان البيديرمال بارير عنده مش افضل حاجه في الدنيا يعني. فتقلل الجرعه شويه. كمان الهيباتوتوكسي هنتكلم عليها، دي انا مش عايز احرقها دلوقتي. السودو تيومر سيريبراي، بص لو جالك العيان او العيانه بين قوسين، السودو تيومر دي تلاقيها اكتر في الفيميل، تبقى فيجري او عيانه اوبيز او عيانه وزنها زايد. النوعيات دي هم اكثر عرضه للسودو تيومر سيريبراي. معايا الصوت واضح يا جماعه؟ انا عندي اشارات كده انستابيليتي في زوم، اتمنى ان الصوت يكون واضح، او اتعشم يعني بيقطع. طيب طيب السودو تيومر سيربراي هتعرفه ازاي؟ حضرتك المريض او المريضه هتاخد الايزوتريتينين وهترجع تقول لك يا دكتور ده انا من ساعه ما خدت الايزو ده وانا عندي صداع، عندي هيدك. اذا ممكن المريض يجي يتدلع في حاجات كتير، ممكن من ستيروال irregularities يجي يتدلع فيها، ممكن يجي يقول لك اصلا انا ما اعرفش بطني وجعاني، اي كلام. لكن الهيدك لازم تاخد الموضوع ده سيريسلي، فتبدا تسال العيان على الايه، على الفيجن. ولو سالته دايركت كويشن هيقول لك انا مش شايف وعندي هيزنس. ما فيش مريض هيقول لك انا كويس. اذا انت هنا التصرف، التشين بتاعه التصريف لازم تبقى في دماغك، وان كنت مش هتعملها لوحدك. العيان ده هتقوم عامل ريبورت صغنن وهتقوم باعتهم لبتوع الرمد، بس تفهمه يعمل ايه، مش مجرد يعمل تشيك على النظر، لان ممكن حده النظر تبقى كويسه. قول له حضرتك هتعمل لي فندس اكزامينيشن وتعمل لي رولينج اوت للبابيليديما، كده في بابيليديما ولا ما فيش، بس انا مش عايز من حضرتك غير ده. ففي الحاله دي اول ما الدكتور المحترم بتاع الرمد يشوف الريبورت هيقوم حاطط قطر التوسيع للعين بتاع المريض ويقول له استنى نص ساعه او ساعه الا ربع ويبص على الفندس. لا بابلديما هيقوم كاتب لك ان في بابلديما ويا ريت توقف هذا العقار وخلصنا. لحد كده فور ميديكو ليجال بوينت اوف فيو، يعني لحد كده احنا هنوقف الايزو يعني. بس الصح ان انت مش هتكتفي بهذا الامر. بابلديما ايكوال ام ار اي،
برين ام ار اي، لان البابليديما ممكن تكون سودو تيومر سيربراي، وممكن تبقى سبيس اكيوباينج ليجن ببساطه، يعني لا قدر الله ولا سمح في جرانيولوما في السي ان اس، في تيومر في السي ان اس، في حاجه في السي ان اس. فبالتالي يبقى انت هنا عشان تو رول اوت بتقوم عامل ام ار اي على البرين، زي الصوره اللي انا جايبها لحضرتك دي. لو لقيت الام ار اي سليم وكلير ومفيش الحمد لله اي سبيس اكيوباينج ليجن، هتلاقي بس الفنتركل، الثيرد والفورث فنتركل، الجماعه بتوع اللي كانوا بيحبوا النيورو اناتومي هيلاقوه دايليتد، منتنفخ شويه، والام ار اي الراجل الراديولوجيست هيقول لك الريبورت ده معناه ان في بريشر على الفنتركل وان في السي اس اف عالي. يبقى في الحاله دي هتحولها لنيورولوجيست وتقول له بقى الوضع كذا كذا وشوف هتعمل ازاي. يديها هو ادويه اورال او مانيتول يعلق لها او يشوف لو الموضوع تحسن ماشي، ما تحسنش هيعمل لها بذل من النخاع الشوكي. الجين دي لازم أن تبقى عارفها حضرتك، يعني ما تقولش خلاص انا هوقف النتلوك وماليش دعوه، لا انت بتكمل مع العيان لان انت يو ار التريتنج فيزيشن هنا في الحاله دي، انت المسؤول عنه. فالتشين تبقى انت فاهم ترتيبها. الانفلاماتوري باول رجاء ما تديش الايزوتريتينوين لمريض عنده اي فاميلي هيستوري حتى، لا قدر الله للقولون المتقرح ده، وتتعلم اللغه بالعربي، يقول له القولون التقرحي اللي هو الالسراتيف كولايتس، انت جالك لا قدر الله اي اسهال مصاحب بدم او وجع في البطن او تاريخ مرضي، او حد في عيلته من الدرجه الاولى. الاولد ليترشر كان بيلينك ما بين الريتينويدز عموما والانفلاماتوري باول ديس اوردرز از اكوزاتيف ايجنتس، مش بس ان هو يعني ممنوع معاه، لا ده هو وجوده بيسبب هذا المرض. النيو ليترشر بيديناي الكلام ده خالص، وبيقول ان ما فيش علاقه سببيه واضحه ما بين الانفلاماتوري باول والريتينويدز، لكن ستيل الريكومنديشن لو حاله انفلاماتوري باول ما تديش ايزوتريتينوين. الهايبرليبيديميا، يجي لنا مريض واخد ايزوتريتينوين وتلاقي الترايجلسرايدز عليت، نتصرف ازاي معاه ولحد انهي ليفل؟ يعني لو عليت قوي نكمل ولا نص نص ولا هنعمل ايه؟ هنا في جايد لاينز احنا لازم نمشي عليها، انا هقولها لكم دلوقتي. البون كمان ساعات تيجي تاخد الريتينويدز تلاقي العين يقول لك ده انا عندي وجع في عظمي، نسمعها كتير دي على فكره. خلي بالك مشاكل العظم مع الايزو نادره، ودايما لما بتحصل بتبقى بالجرعات العاليه، يعني البنت اللي خدت 5 سنين ممكن يحصل لها مشكله على فكره، لكن الجرعات العاليه حتى اون ديلي دوز انتيك، يعني البنات او الشباب اللي بياخدوا جرعه اعلى من 2 مللي جرام بر كي جي بر داي. طب ايه اللي ممكن يحصل؟ موجود قدامك اهو، تحديدا الدش اللي هو الديفيوز ايديوباثيك سكليتال هايبر اوستيوسس. بس خلي بالك هو ده السبب اللي مش مخلي الاف دي اي تعمله ابروفل تحت 12 سنه. عشان كده تبقى فاهم ان احنا ما بنديش الايزو الا من 12 سنه فما فوق. تاني حاجه المواضيع دي نادره. تالت حاجه النيو ليترشر بيتكلم عن الاجريفيشن اوف بون ديس اوردرز، بمعنى انه بيبقى في undiscovered problems عند الناس دي والريتينويدز بتظهرها شويه. يعني ممكن يبقى هم عندهم مثلا اوستيوبينيا او اوستيوبروزس، ودي القشه التي قصمت ظهر البعير، يعني لما بدا ياخد ايزوتريتينوين بدات المشكله تظهر بشكل اوضح. طيب التيراتوجينيسيتي، طبعا يعني دي مشكله التيراتوجينيسيتي، وده اللي بيخلي الموضوع عليه شويه بانيك بانيك اتاك للعيانه واهلها. والغريب بقى في الموضوع مش مجرد، الموضوع اكبر من كده. كان عندي مريضه امبارح بتكشف، المريضه دي صيدلانيه وستيل بتدرس في كليه صيدله، وطبعا هي محتاجه الايزوتريتينوين فكتبته لها، وهي بتقسم طبعا هي وثقت فيا، والبنت لا يا فندم والله ده هو هتوقفيه شهر قبل، البنت على وش جواز يعني، وهتوقفيه شهر قبل الزواج يعني. فالبنت خلاص واثقه في دكتور نوح ومصدقاه، بس بتقسم ان الكتاب بتاعها
الكتاب بتاعها يا دكتور اللي احنا بندرس منه في الصيدله كاتب انه لازم نوقف قبل البريجننسي بسنه، ان ده مكتوب في الكتاب. قلت لها يمكن تقصد الاسيتريتين واختلط عليك الامر. قالت لي لا، ده الايزوتريتينوين، وعلى فكره انا شاطره وانا عارفه انا بقول لك ايه. فطبعا احنا عندنا هنا مشكله كبيره في تقديم الماده العلميه احيانا في كليه صيدله، ما اعرفش ليه الحته دي عندهم، محتاجين نعمل اويرنس ليهم يعني. يعني جايز الكتب بتبقى قديمه مش اب تو ديت، فدي مشكله يعني. التيراتوجينيستي مقصوره على الفيميلز فقط، ما لهاش علاقه بالميلز، وده سؤال بنتساله كتير. يعني لو جالي شاب ميل ياخد الايزوتريتينوين حتى لو هو willing to impregnate his wife، يعني مراته هتحمل منه خلال اثناء تناوله للدواء، فما عندناش مشكله. ايزوتريتينوين does not affect sperm، فاذا دي مشكله بنات بس. وخلي بالك التيراتوجينيسيتي طول ما انت بتاخد الدواء. طب انا داخله على زواج يا دكتور، بنوقفه شهر قبل الزواج او شهر قبل الكونسبشن. طبعا ده عشان احنا في بلادنا العربيه والاسلاميه، وبنحذرها طبعا من نقل البلاد ترانسفيوجن، بنمنع. لكن في بلاد تانية طبعا بيخشوا على الايه اللي هو البروجرام اللي هو الاي بليدج الامريكي ده، ولازم دبل كونتراسبشن ميثودز، لازم دبل عشان كان في بعض الساده الافاضل بيقول لك لا ده هو one contraception method is enough، لازم دبل حضرتك. ده حتى ميديكو ليجال يعني لازم دبل كونتراسبشن. طيب لو حصل لا قدر الله تيراتوجينيسيتي، التصرف يبقى ازاي؟ يعني هبه الله بقى، بص لو واحده حمل وكانت واخده حبتين، هل تنزل البيبي ولا لا؟ هنا في اختلافات لدرجه ان احنا يعني لسه مختلفين في النقاش ده لما عرضت المحاضره دي. الراي السليم، انت كراجل بتاع ديرماتولوجي الادفايس بتاعتك يس لو ثبت انها اخذت الميتلو في اول 3 شهور من الحمل يبقى الترمينيشن از بيتر. التشوهات اللي بتيجي خطيره في الايزوتريتينوين ده جزء منها معروض قدام حضرتك، حاجات على السي ان اس وعلى الهارت ومشاكل صعبه، فانت الادفايس هترمينيت. لكن هو في وعلى فكره دار الافتاء والكلام ده عندها سجل بادويه بلست ادويه معموله نقابه الاطباء من ضمنها الايزوتريتينول، انه يعني دار الافتاء حتى بتقول لك لا اذا انت اخذت الادويه دي بالخطا اثناء الحمل ونسب التشوهات طبعا تبقى عاليه، فالافضل الترمينيشن. لكن هل ده قرارك لوحدك؟ لا، انت ديرماتولوجيست، القرار بيبقى من مجلس كونسل كده، في 3 قاعدين، في 3 بس، حضرتك والجاينيكولوجيست والبيشنت والمريض نفسه. لان في حالات المريض مش هيسمح لك انه يسقط البيبي، زي ما يقال عليه البريشس بيبي. يعني تخيل واحده عامله اكزي ودفع دم قلبها ولا ما دفعتش حتى، عملت اكزي وسنها كبير، سنها عدى ال 36 سنه او 37 سنه، تقول لك انا مش هسقطه. هي مجرد ما تقول الجمله دي يبقى احنا مش مسقطين، يبقى احنا مش هنعمل ترمينيشن لا انت ولا الجينيكولوجيست، الا لو في اندينجر لصحه الام بقى لا قدر الله، حصل نزيف او حصل وات ايفر، هنترمن. فقرار المريض مهم، احنا ما بنحجرش على قرار المريض. نيجي بقى للنقط المهمه دي، اللاب تيست. بص بقى معايا علشان بنقع في دي كتير. انت امتى تعمل الاختبارات؟ وهل في داعي للتكرار ولا لا؟ في ناس من كتر حبهم في عقار الايزوتريتينوين بداوا يكتبوه بدون تحاليل، بيقول لك ده احنا ما بنشوفلوش مشاكل وما بنعملش. ده طبعا خطأ. انت لازم تعمل بيزك، والبيزك علشان تعمله صح والعيان برضه ما يهربش منك، بتكتب الايزوتريتينوين من دي 0 وتقوم كاتب على ظهر الروشته ضروره عمل التحاليل اول يوم في العلاج.
يعني حضرتك قبل ما تاخد الدواء روح يسحب عين الدم ضروره، وتكتبها وتوثقها، لازم تعملها. فالعيان بيعملها وبياخد العلاج وبيرجع لك في الفولو اب بعد اسبوعين او بثلاثه بتناظره اكلينيكيا، وتقوم عامل له ايه تاني؟ عامل له التحليل بقى التاني بعد شهر. لو طلع نورمال خلاص مفيش داعي ان انت تقعد تريبيت، فبنعمل بعد شهر وممكن بعد شهرين من تناول العقار. بعد كده لو هو نورمال ما تعملش لحد ما تخلص الكيوموليتيف دوز بعد 6 او 7 او 5 زي ما انت حاسب. طيب طلع في بروبلم بعد شهر، على حسب البروبلم دي احنا هنقول اذا كنا هنكمل بنفس جرعه الدواء ولا هننقص نص الجرعه ولا هنوقف الايزوتريتينوين. لكن اذا طلع في بروبلم فمنطقيا ان انت هتعيد التحاليل تاني وتالت ورابع برضه. خلاص، لكن انا بقول لك ما تكملش في التحاليل لو اول تحليل وتاني تحليل طلعوا كويسين، مش البيزك انت عامله، انا قصدي بعد شهر وشهرين مفيش داعي تقعد تعيد. طيب نيجي بقى، طب عملنا تحليل يا دكتور وطلع فيه اشكال، فاحنا هنتصرف ازاي؟ اول حاجه ال ALT وال AST والالكالاين فوسفاتيز. تاني بعيد يا جماعه، وده مهم جدا جدا، احنا ما بنعتمدش على الجاما جلوتاميل ترانسفيريز لوحده، علشان في بيبرز طلعت وفي ناس بتاخد جمله عارف اللي هو ايه، ولا تقربوا الصلاه. الليفر انزيمز الترانس امينيزس من الاهميه بمكان انها تتعمل. اعمل معاها الجاما جلوتاميل لو عايز، هو التحليل ده اصلا مش مكلفه للمريض يعني رخيص، لكن مش بديل عن الاي ال تي والاي اس تي او الاس جي بي تي والاس جي بي تي. الالانين ترانس امينيز والاسبرتات ترانس امينيز مش بدائل، الحاجات دي لازم تتعمل، وده اللي بنعتمد عليها في كل الجايد لاينز لحد دلوقتي. ودول اللي الجماعه بتوع البطنه الجايد لاينز بتاعتهم برضو قائمه عليها حتى الان. نعمل جاما جلوتاميل ترانسفيريز ده شيء محترم طبعا، بس مش بديل عن دول، مش بديل يعني اعمله معاه، عشان بس في ناس بتفهم النقطه دي غلط. طيب لقيت الترانس امينيزس عليت شويه، عليت اقل من الضعفين بتاع البيزك، يعني البيزك بتاع العيان كان 30 مثلا، يبقى دلوقتي انا بتكلم في 60 90، يبقى لحد 90. هو ما دون ال 90 يبقى انا بقلل جرعه الايزوتريتينوين وبرجع اعيد التحليل بعد فتره، اذ لربما يبقى ده ترانزيانت اليفيشن في الترانس امينيزز دي بس، ويرجع للنورمال تاني والمريض يكمل مفيش مشكله. طب علي اكتر من 3 اضعاف هتوقف، يبقى عاده الايزوتريتينوين عامل مشكله للمريض، وده انا بشوف بس نادر، يعني الحالات اللي انا شفتها دي نادره، وعاده بيبقى في جينيتك بريدisposition للقصه دي، يعني مش مشكله توكسيسيتي في العقار او توكسيسيتي في الدوز، لا ده هو جينيتيكلي العيان ده سنسيتيف بقى عن طريق الريسبتورز بتاعته، الار اكس ار والار اي ار اللي هو ريتينويك اسيد ريسبتورز والريتينويك اكس ريسبتورز فيها حاجه، لان الريسبتورز دي this kind of receptors بتعمل multiple biological actions تانية، وده الكلام اللي اتقال يعني. لكن علي ما دون الضعفين يبقى حضرتك هتقلل الجرعه وترجع تعيد التحليل، ده التصريف. طب والترايجليسرايدز يا دكتور؟ بص بقى، النورمال بتاعنا في معظم المعامل اب تو لحد 150 مللي جرام لكل ديسيليتر، ارتفعنا فوق ال 150 يعني لقيت العيان 160 170 180 200، يبقى هتقول له انت بس محتاج شويه لايف ستايل، تنزل الجيم كده حضرتك وظبط اكلك وقلل الفاست فود، ولو تخين خس شويه حاجات كده. طيب عملنا الكلام ده، احنا نرجع نعيد تاني بقى لان التحليل مش مظبوط قوي، فهرجع الشهر اللي بعده اعيده، لقيته ستيل عالي او بيعلى ودخل في رينج من 200 ل 500، يعني بقى 300 بقى 400 بقى 250، يبقى انت لازم تدي الاوميجا 3 وتعمل ستريكت لايف ستايل ادفايس. ستريكت لازم العيان ده تشترك، روح اشترك له انت في الجيم يعني انا لو منك اشترك له، اقول له انا اشتركت لك روح، ويظبط اكله بالقانون او حوله للدايتيشن يساعدك، يعني قول له بص الموضوع مش دونت يعني
انما يا جماعه ما حد يرسم على رجاء علشان ما تطلعونيش بره المحاضره، والزوم ده اصله رخم شويه. وكان في اوبشن هنا ان احنا نعمل كده disable. ماشي. تمام. المريض ده بالكده. طيب لو علي لا قدر الله عن 500، يبقى العيان ده لازم باطني يكون مع حضرتك، والباطني هيديله ليبيد لورنج ايجنت. ده ما فيهاش كلام. طيب لو عدى 800 اوقف، او قرب من 800، بلاش يعدي ده، يعني وصل 700 750 800 اوقف. الايزوتريتينوين مش هينفع مع الحاله دي. طيب اصله خلي بالك المشكله في البنكرياتايتس، والبنكرياتايتس دي مصيبه لو حصلت، لان ده انت بتتعامل مع مرض ملوش علاج. بنكرياتايتس ده انت بتدي سبورتيف تريتمنت وبتدي السوماتوستاتينز والحاجات دي، والعيان بيبقى في الاي سي يو، وعارف اللي هو الانعاش، يعني يا يعيش يا، هو اسمه كده انعاش. فبنكرياتايتس is a life threatening condition has no definitive treatment، كلها symptomatic treatment. فلا، لو الارقام عليت مني يبقى العيان ده مش هياخد الايزو بالجايد لاينز اللي قدامكم. التصريف ده مهم يبقى في بالك علشان انت اللي بتمارس. الكرياتينين والبلاد يوريا والكلام ده، انا عمري في حياتي العلميه عمري ما شفت ايزوتريتينون اثر على الكرياتينين دي، ما شفتهاش. لكن لو عدى الضعفين لا قدر الله، يعني الكريات النورمال بتاعه 1.1، لو جه قرب ل 2 يبقى وقف. بس ده من النوادر، يعني لو ده حصل من النوادر جدا، انا عمري ما شفتها. خلي بالك في علاجك في الاكني، الايزوتريتينوين ده كيس باي كيس ابروتش، يعني ممكن يبقى حاله مودريت من وجهه نظرك بس هي محتاجه الايزوتريتينوين، ممكن يبقى حاله مودريت ومعاها سايكولوجيكال انستابيليتي او اكني اكسوكوريه او الحاجات دي، ده لازم تدي ايزوتريتينوين فيها دي، لان في مشكله كبيره في في تعاطي المريض مع الحبوب اللي بتظهر. دراج انتر اكشن، دوايين دخلوا في بعض، واحد قتل التاني زي ما انا راسم كده، شوف البتاعه قتلت القرص. خلي بالك المريض ده ما بياخدش ايزو بس، انت مش عايش لوحدك في عالم الطب، ما هو ممكن دكتور يديله حاجه تانية انت مش عارفها. بلاش دي. لو انفليمد اكني بشكل عنيف وعايز تديله ايزو، ينفع تديله انتي بايوتيك معاه، ده ينفع ده. طب ويتش انتي بايوتيك نقدر نديه وانتي بايوتيك ما نقدرش يعني. فالدراج انتر اكشن دي مهمه. طيب خلي بالك الاورال كونتراسيبتيف بيلز وضعها ايه مع الايزو ده؟ فيها مشكله، فيها مشكلتين على فكره، في مشكلتين، اللي يقولهم يبقى جدع، يبقى له عندي جايزه. الاورال تابلتس دي اللي هي الاورال كونتراسيبتيف بيلز، في تو بروبلمز ويز ايزوتريتينوين، حاجتين في مشكلتين. حد يقدر يقول لي حاجه تلزمها ندوزم؟ لا مش ده اللي اقصده، يعني ما هو ماشي بس لا. يعني انا بدي ايزو والعيان في نفس الوقت بياخد اورال كونتراسيبتيف، ايوه السيتوكروم ب 450، يعني عايز تقول ايه؟ يعني حضرتك خلي بالك في بعض الانواع من من الانواع الميني بيلز اللي هي حبوب منع الحمل بتقل كفاءتها مع الايزو، تحديدا الحبوب اللي هي بيسموها الميني بيلز اللي هي فيها البروجستيرون اونلي، ده الايزوتريتينوين بيقلل من كفاءتها عن طريق اللعب في الانزيمات بتاعه الليفر، فبالتالي العينه ممكن تحمل وهي بتاخده. ده اول مشكله. تاني مشكله ان بيحصل رايزنج في البوسيبيليتي بتاعه السودو تيومر سيريبراي، لان الحاجات اللي بتعمل سودو تيومر سيريبراي الايزوتريتينوين اورال كونتراسيبتيف، فالاثنين مع بعض بيزود احتماليه سيكا كده. مش ممنوع ياخدوه مع بعض بس يعني خلي بالك. فادي مشكلتين. فيتامين ايه طبعا ما ينفعش ادي ايه فيتون والعين بياخد اللي هو الفيتامين الف اللي هو بال 200,000 انترناشونال يونت، ده ما ينفعش نديه مع الايزو. ما ينفعش تكتب الفيبرامايسين او الدوكسيسايكلين مع الايزو،
ده خطأ استراتيجي ده. وعلى فكره ساعات بشوفها في بعض الروشتات. المايكرو دوزد بروجستيرون او الميني بيلز انا كاتبها لك ما ينفعش يعتمد عليها كمان على الحمل، لان كفاءتها بتقل. الايزوتريتينوين بيقلل من كفاءتها، واصلا هي بتبقى بتزود الاكني برضه. يعني الحاجات اللي فيها البروجستيرون دي بتزود الاكني شويه، فخلي بالك ما بنحبهاش عشان كده يعني برضه. عشبة القديس يوحنا، سانت جونز ويرت. الشعب المصري لا يعتمد أو لا يعتبر أن الأعشاب أدوية. فلما تيجي تقول له وانت بتاخد دواء انا ما اعرفوش، انا دايما اقول للعين كده انت بتاخد دواء انا ما اعرفوش، يطلع ضغط سكر يطلع زي ما يطلع، لازم تعرفني. هو الاعشاب بالنسبه له ده مش دواء، فهيروح يجيب عشبة القديس يوحنا ويشربها في الشاي ما شاء الله زي الشاي وما يقولكش. طب وده مشكلتها ايه؟ بتقلل من كفاءة الاورال كونتراسيبتيفز. فلو العينه بتاعتك معتمده بتدي ايزو لمريضه متزوجه ومعتمده على الدواء، الدبل كونتراسبشن ده ما مش الناس مش هتلتزم بيه الدبل واي. الميل بارتنر بتاعها مش هيلبس كاندم قوي يعني. فخلي بالك بيتقلل من كفاءه الاورال كونتراسبتيف عن طريق اللعب برضه في ليفر انزيمز. فالموضوع ده منتشر في مصر، العشبه دي منتشره جدا. واحنا كشعب مصري تحديدا وشعب عربي، يا سلام هات الاعشاب دي وبيع. والله يعني انا لو حابب استثمر فلوسي في حاجه صراحه اروح اعمل لي شركه اعشاب طبيه وابيع. احنا مؤمنين ان هم الحاجات دي بلاش ضرر. خلوا بالكم لما بيجي لي عيان يجادلني، لان ده كونسبت، ده بيليف يا جماعه. زي ما تيجي كده تجادل حد في عقيدته يعني تيجي تقول له لا يا عم ده ما فيش حاجه اسمها اله واحد، انت بتجادل واحد في عقيدته. فمن عقائد الشعب العربي المصري تحديدا الاعشاب. اوعى تغلط في الاعشاب، اوعى تغلط، ده اعشاب طبيعيه يا دكتور ازاي؟ فانت تجيبها له. دايما انا بقول للمريض كده، اقول له بص، هم لما كانوا بيقتلوا الملك زمان كانوا بيعملوا ايه؟ يقعد يتنح يقول له ما بيعرفش، اقول له لا، كانوا بيجيبوا السم يحطوه في العسل او الشاي او الاكل ويموت الملك. يقول لي اه، اقول له السم ده بيجيبوه منين؟ ما كانش لا في مصانع كيمياء ولا كان في وقت ايزوتريتينوين ولا في الكلام ده. السموم دي كانت بتيجي من الطبيعه، زهره سامه، عشبه سامه، يجيبوها يحطوها عليه العوض. فانت لازم لان ده بيليف موجود عند الناس، عند شعبنا الجميل. فانا ما بظلمش الشعب العربي يا دكتور محمد. أنا هنا مش في معرض أحكام، أنا في معرض حقائق بشوفها في عيادتي يومي. المريض العربي لا يقبل نقد للأعشاب، وأنا بقولها بعيدها تاني، لا يقبل النقد للأعشاب الطبية أو الطبيعية أو أي أو واتيفر. يعني تيجي تقول له حضرتك الأعشاب دي لازم تتاخد تحت إشراف طبي، ما تاخدهاش من دماغك، لا يلقي لكلامك بال يا رجل ولا الهوى ولا كأنك قلت حاجة. فده طبعا يعني أنا ما بظلمش حد، بس ده فعلا ده واقع. الفينيتوين في عيانين، وخلي بالك الكاتيجوري ده من العيان مش هيتطوع بسهوله يقول لك ان هو بياخد سي ان اس دراجز، بالذات العيانين اللي بياخدوا الفينيتوينز. ربنا يعافينا ويعافيكم. الناس اللي عندها الابيليبسي بياخدوه فور لونج تايم، فمش هيقول لك. ده انا اكتشفت مره بالصدفه برضو ان انا عيانه معايا بتاخد الايزوتريتينوين وبتبعت تجيب الليثيوم من لا يا ربي عفوا انا اسف، كانت مريضه صدفيه، والليثيوم من الادويه اللي بتزود، وكان مش عايزه تقول انا باخد ادويه والصدفيه ان كنترول، فكانت بعتة تجيب الليثيوم بتجيبه من لبنان، والليثيوم مش موجود في مصر قوي وغالي، بيجيبوه غالي يعني، وهي ماشيه عليه عشان عندها باي بولر ديس اوردر فترات طويله. فتكر من العينين سينس الدابسون مفيش دايركت انتر اكشن مع الايزو، بس تكير لو هتكتبه في روشتة يبقى هتزود من ضمن التحاليل بتاعه الايزو ايه؟ سي بي سي والجي 6 بي دي قبل طبعا ما تديه. الانتي بايوتكس
مش كلها ممنوعه، احنا بنخاف بس من التتراسايكلين، لكن انت ممكن تدي كلاريثرومايسين، ممكن تدي اريثرومايسين مع الايزو، وده عادي. الاوف ليبل يوز بقى، وده البلاي ميكر فكره المحاضره، ان انت بتدي الايزوتريتينون بره الاكل كتير. يعني حالات السيبوريه بنديه دلوقتي في السيبوريك درماتايتس على فكره، بس ان لو دوز. يعني من ضمن علاجات الريكرنت سيبوريك درماتايتس بندي لو دوز ايزوتريتينوين، تخيل. بندي في الوايت بورز، بنديه في الروزاشيا، بس برضه بندي في الروزاشيا ان الو دوز، مش بندي دوز كبيره. يعني مش بندي ال 0.5 مللي جرام بر كي جي وال 1 مللي جرام، لا بندي جرعات دايما اقل، 10 مللي جرام بر داي، 20 مللي جرام بر داي، وده اخرنا في الروزاشيا. طب ليه؟ سؤال انا هسال حضراتكم، ليه بندي اللو دوز في الروزاشيا؟ دايما تبص على الميكانيزم اوف اكشن بتاع الدواء والباثوفيسيولوجي بتاع المرض. هي ايه مشكله الاكني؟ مشكله الاكني سيبوريه، فانا لما اجي اخلص على السيبوريه بدي الايزوتريتينول بالفورمال دوز. وطبعا في كورنيفيكيشن وفي بروبيوبكتيريم اكني وفي حاجات ثانيه كتير. والايزو بيوقف ده كله، وانفلاميشن وكل ده. لكن في الروزيشيا الباثوفيسيولوجي بتاعها مش كده، ما فيش سيبوريه قوي، بالعكس ده في altered skin barrier، يعني زيها زي الاكزيما، تخيل. يعني مش بس المايت والباثوجينيسيس بتاعت المايتس وحته النيوروجينيك والكابيلاري دينيرفيشن والكلام ده كله مكتوب، بس من ضمن المشاكل بتاعت الباثوجينيسيس بتاعت الروزيشيا altered epidermal barrier زيها زي الاكزيما. عشان كده في الروزيشيا فالمينانس بتبدا تلاقي البيشنت اللي بيقوس وبيحصل كراستيشن زيها زي الاكزيما. فما تديش الايزو في الامراض اللي زي دي بالجرعه اللي تعمل دراينس في الاسكان، فدايما بنديها له دوز. فده يبقى اجابتك يعني. السب اكيوت ال اي ده من ضمن السكند لاين اوف تريتمنت على فكره في ال اي عموما، سواء سب اكيوت او ديسكويد او ديسيمينيتد ديسكويد. في الدريير، ودي حاله انا عرضتها على الجروب التليجرام، ودي صورتها، دي صوره منها. الناس اللي على جروب التليجرام تروح تشوف، انا عرضتها من كام يوم كده. حاله دريير، شاب سوداني جاي لي بيهرش، حدوته الولد ده بيهرش وبيقول انا عندي الحكايه دي بقى لها 10 سنين على ما اذكر، وهو شاب 25 سنه على ما اذكر برضه. وراح بيروحوا بقى للجماعه بتوع الاميونولوجي، لقيت مرسوم على ظهر الولد الباتش تيست. بقول له يا عم انت مين عمل لك كده؟ قال لي دكتور الحساسيه، وبيقول لي ان انت عندك مشكله في المناعه وهنديك امصال وبتاع. والولد دريير كلينيكال، يعني مش كانش محتاج حتى باثولوجي. فاحنا ممكن ندي الايزوتريتينوين في حالات الدريير علشان يتعالج، وان كان الاسيتريتين بيبقى افضل، بس ده ممكن. الكيوتينس تي سيل لينفوما او الام اف، عافانا وعافاكم الله، برضو من بعض الدراسات اشتغلت على الايزوتريتينوين ويجيب نتائج، بس برضو الاسيتريتين عفوا البيكساروتين بيكون موجود في الجايد لاينز، لكن اتكتب في الاسيتريتين هذا الامر. احنا مش بنقول الاسيتريتين افضل، هو اكيد افضل في الدريير، لكن ممكن ندي اسيتريتين ايزو. طب لو جالك درير في فيميل هتعمل ايه؟ في الفيميل تشايلد بيرنج بيريود مش هتدي اسيتريتين، وهندي ايزو عشان التي هاف بتاعته اقل. بنديه بقى بالكوزموتيك زي ما قلنا، والفوتو ايجنج بيريفرس الفوتو ايجنج وبيزود الكولاجين دينستي، وكل ده مكتوب. فاحنا بندي دلوقتي اللي هو النضاره، بيسموها حبوب النضاره او ريجوفينيشن بيلز، بندي الايزوتريتينوين ان الو دوز. طيب نيجي لنقطة مهمة جدا بقى. البلين ووردز برضه نفس الكلام. هتلاقي حد ناطط لي في الشات يقول لي ايه، ما الاسيتريتين احسن. ايوه هو احسن وافضل، لكن برضه هتجيلك نفس الاشكاليه، انه عندك واحده فيميل 20 سنه 30 سنه مش هينفع تديها اسيتريتين، فهتلجأ للايزوتريتينوين لان التي هاف بتاعته اقل. دايما بقول keep abreast of the up to date knowledge. ولازم احنا الايزوتريتينوين ده الغلطه فيه بفوره، ده هو اكل عيشنا دلوقتي.
كل يوم بنكتبه، فرجاء لازم تبقى على الاب تو ديت بتاعه. وممكن ترجع للبيبر دي، انا عاملها اهو، ودي معموله فور فري على جوجل، ارجع واقرا في الاب تو ديت ليترشر، هتلاقي الدنيا كويسه قوي مع حضرتك. انا هنهي بقى الحاجه النهارده بحاله، والحاله دي انا حاله يعني شفتها، فبرضه حابب اناقشها معاكم. دي كانت بنت، البنت دي جميله جدا، وكان اسمها اسراء، انا فاكر اسمها. اسراء جات لي، هي صغيره 20 سنه او 21 او 22 سنه، وجات لي كان عندها سيفير اكني. يا ريتني كان عندي صوره ليها قبل الاكني، بس ما عنديش والله. وخدت الايزو 39 الفول كورس. بس انا قبل ما احكي القصه، في سؤال: نيفين طفل 7 سنين وعنده بلان وورد؟ لا، 7 سنين ده اديله اسيتريتين اجدع، بس ان اديته ايزو مش غلط. ما علينا. بعدين خلصت وتعالجت البنت وبقت كويسه جدا، وبعد 4 شهور تحديدا جايه في التشيك فولو اب عادي، فانا خدت بالي من المنظر ده، اللي هو ايه، في اريثيماتس باتش صغيره اهي اهي قدام التريجرز تقريبا في الحته دي، وفي باتشات صغننه هنا. ده طبعا فريكلز، وده نيفس اوف اوتا. المريضه دي عندها نيفس اوف اوتا يعني. فالمريضه جايه فولو اب عاديه، وحتى هي ما انتبهتش قوي، فانا انتبهت ليها: ايه ده يا اسماء، ايه ده يا اسماء، يا اسراء قصدي. فقالت لي ما اعرفش يا دكتور، بس انا خايفه لا يكون النتلوك هو، او الايزو 39 عفوا، هو السبب في هذا الامر. ف يعني ماذا تفعل لو كنت مكاني؟ وطبعا المريض مش محتاج شحن ضدك، هو اصلا وهو بياخد الايزو 39 والصيدلي يخوف فيه، ومامته تخوف فيه، والدنيا تخوف. طبعا في ناس هنا شاطره ومتابعه معانا، فالحاله دي انا عرضتها قبل كده باين، بس مش سبب عرض لها هو التشخيص. يعني في ناس عماله تقول لك ديسكويد ان اي، ديسكويد ان اي. طيب انت هنا بتستخدم التول بتاعتك بالديرموسكوبي، قلنا التول الذهبيه بتاعتنا دي، وادي الديرموسكوبي اهوت قدام حضرتك. فحد شايف الديرموسكوبي حاجه؟ شايف اي كلو؟ يقول لنا عليها على الشات. يعني احنا مش شايفين غير اريثيماتس باك جراوند، وفي حته كده تحس ان هي جنرال اتروفي في الباتشه دي، ووايتش سترايا خفيفه كده في النص اهي، يعني في وايتش سترايا. وحتى بيقول لك لو انت مش شايفها قوي، يعني لحسن تطلع الانفيزبل ويكم سترايا. فانا لما في الحقيقه اخدت بايوبسي من الحاله دي، تخيل يعني للديجري ده مش قادر احكم هي ايه. طبعا انا حطيت الديسكويد ال اي ككلينيكال، وحطيت مع اللايكن، او الديسكويد ال اي لايكن اوفرلاب. فيعني ده الاحتمالات الاكلينيكيه اللي انا حطيتها. فكان لازم اخد باثولوجي، وعشان تاخد باثولوجي من بنوته صغيره زي دي، انت محتاج تكون متمكن في اخذ الباثولوجي، وبتاخد بانش صغير 3 ملم مش اكتر من كده، وتاخد من الحته اللي قدام التريجس علشان الحاجات مخبيه شويه. والبنت هيلد وبقت زي الفل، ومفيش اي سكار بعد الباثولوجي الحمد لله. والباثولوجي ريبورت طلع لوبس. حتى هنا في الريفيرنج دكتور كاتب ايه الكلينيكال دايجنوزس: ديسكويد ال اي او ديسكويد ال اي لايكن بلانس اوفرلاب. ده الكلينيكال اللي انا بعته طبعا لاستاذنا الدكتور حسين بيه حسب النبي، فرد قال لا ده لوبس تحت الميكروسكوب واضحه. وبناء عليه الحاله لوبس. بس انا عارضها ليه؟ مش عارضها شطاره ولا بتاع، هي عارضها ان اللوبس هنا مش واخد الفول كلينيكال بيكتشر في الحاله دي. يعني مش دي البليك بتاعت الديسكويد ال اي اللي فيها اتروفي واضح، واللي فيها بيجمنتري تشينجز واضحه، مفيش الكلام ده خالص. ده احنا شايفين حته باتشه خفيفه جدا، والاتروفي فيها لا يكاد يذكر. فيا ترى ليه جت بالشكل ده؟ هو ده السؤال. هي جت بالشكل ده علشان العيان ده واخد ايزوتريتينوين لفتره، وده من التصادف الجميل، من الصدف الحلوه. يعني عارف اللي هو ايه، انه صدفت انها واخده ايزوتريتينوين، فعمل مافلنج للليجن، خلى الليجن يبقى ممسوح،
خلى ال اي مش متوحش، خلى ال اي جاي خفيف مش جاي بشكل سكارينج وبيجمنتال تشينجز والانفلاميشن يبقى عنيف. يعني وجود الايزوتريتينوين في جسمها الى حد ما خلى الامور تبقى ابسط. طبعا الورك اب استمر مع المريضه، وعملنا السيستميك سيرفي، وعملنا الاي ان اي والانتي دبل ستراند والاي اس ار والسي بي سي، ولله الحمد والمنه هي كانت كرونيك ديسكويد ال اي مش سيستميك. وطبعا هي ستيل اندر فولو اب، والبنت اخذت علاج توبيكال كالسيوم انهبيتورز، ما ادتش ستيرويد بقى خالص علشان الاتروفي، وادينا لها انتي مالاريالز، ودلوقتي بقت زي الفل وكويسه جدا. الشاهد من الموضوع ان استخدام الايزوتريتينوين بالصدفه ان المريضه كان عندها اكني فالجاريس سيفير اناف ان هو ندي ايزو، خلى اللي هو اللوبس يجي بهذا الشكل البسيط الغير عنيف يعني. وانا بشكركم شكرا جزيلا في الحقيقه على حسن الاستماع. الايزوتريتينوين يا ريت دونت مس ايزوتريتينوين تريكس مهم قوي. لازم تبقى متمكن في الايزوتريتينوين، ما تغلطش، ما تنساش الادويه اللي بتنتر اكت، ما تنساش المحاذير، اديه وما انتش خايف. تابع الحاله بالانفستيجيشن زي ما قلت لك، ولو لقيت الانفستيجيشنز بيحصل فيها مشاكل زي ما عرضت النهارده، تعامل على حسب اللي انا قلت لك عليه. فارجو ان المحاضره دي تبقى زي جايد لاين ليك في استخدام الايزوتريتينوين. اي اسئله اي استفسارات على الجروب التليجرام، انا هكون معاكم. اعذروني لما بتاخر، انا شايف كيس يمكن دكتوره بسمه عرضتها، كيس فيري انترستنج لشاب هندردش فيها مع بعض ان شاء الله. شكرا جزيلا. وربنا يا رب يكرمنا ويكرمكم، وإن شاء الله ميعادنا مع محاضرة جديدة والاثنين القادم وويبينار جديد بإذن الرحمن. شكرا جزيلا وإلى اللقاء، وتابعونا على جروب التليجرام على طول. السلام عليكم ورحمة الله.